السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اذا اليوم ان شاء الله غادي نانستاليو Omarchy وغادي نجربوه وغادي نعطيكم الانطباعات ديالي عليه بطبيعة الحال. اذا اول حاجة طريقه l'installation سهله، غتمشي لل site ديال Omarchy، تكليكي هنا على ايزو، غادي تيليشارجي ال système مزيان وغادي تانستاليه مزيان. اذا اشنو هو Omarchy بعدا؟ Omarchy هو واحد ال window manager اللي هو مبني على Hyprland مزيان. window manager بحال هكا، هو انه انت ما تيكونش عندك واحد ماشي بحال ال Windows تيكون عندك نوافذ، ولكن بحال هكا تكون عندك Windows، يعني هنا غير ب clavier ممكن انه تقاد Windows بحال هكا، ممكن انه تبدل لهم البلايص بحال هكا. كما كتشوف ال système خفيف وسريع، وممكن انه تتحكم في الحجم ديالهم الى اخره غير باستعمال هذا ال plan هذا ديال هذا ال window manager بحال هكا. يعني ممكن نتايا تماكسيمايزي الخدمة تاعك ولا تماكسيمايزي شنو يقولوا كاع ال productivité ديالك، فكتحكم به غير من ال clavier. ممكن انه تسد هادشي بحال هكا، ممكن انه تحل اكثر من واحد هكا، و une fois كتحل شي حاجة جديدة كتبقى تطايلي اولا كتقاد راسها بحال هكا. يعني هنايا كما كتشوف ممكن تسد هادشي كاملو، ممكن نبدل لهم البلايص، ممكن نتحكم فيهم كيف ما بغيت. ف اذا غادي تانستاليو كما تانستاليو اي système، كما انستالينا Linux، Arch، كما انستالينا كاع داكشي الاخر كاملو في la chaîne. فدابا شنو غادي ندير؟ غادي نطفي ال PC باش اننا انستاليو. اذا غادي نطفي ال PC تاعي بحال هكا، وفاش غادي نشعلو غادي نبقى نكليكي على F9 باش ندخل ال BIOS اولا باش ندخل ال USB اللي حرقنا فيها système باش اننا نانستاليو. اذا F9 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 تطلع لنا هادي، وغادي نبوتيو ال SanDisk اللي هي ال USB تاعنا، وهنايا غادي يطلعوا لنا جوج ديال. اذا غادي نختار Omarchy، enter، وندير boot in normal mode، وغادي نتسناه يتلودي ولا يتلودا واحد شوية. اذا يقدر يتعطل، يقدر يشوف l'installation تقدر دوز من دقيقة، قل من دقيقة حتى 4 دقائق ولا 5 دقائق على حساب ال système تاعك. اذا انا انستاليتو في ال i5 deuxième génération ضرب لي 4 دقائق، غنانستالي في هاد ال i5 quatrième génération ونشوفوا شحال ديال الوقت غادي ياخذ لنا. اذا علاش كتعطل هكا؟ حيت راه تايكوبي المعلومات من ال USB صافي، داكشي علاش كتعطل بحال هكا. اذا هو Omarchy طلع لنا، نديرو كاع fois 6 بحال هكا، تنزومي واحد شوية. ولا نردو fois 1 ياك. اذا ها هو Omarchy ديالنا خدم. اذا كما كتشوف راه ماشي هاد الشاشة كلها، هادي غير glitch حيتاش مازال ما تعرفش على ال carte graphique ديالي اللي كاينه عندي مزيان. اذا beautiful modern غادي نديرو enter باش اننا انستاليو. اللغة l'anglais هي هاديك، تيبان لكم هادشي مزيان. هنايا ال username تاعك، مثلا انا خليل TR، enter. هنا ال password ديال ال admin، نعاودو نكتبو ال password تاعنا بحال هكا. هنايا غادي قال لك السمية تاعك، عطية السمية ما تيهمش. هنا ال email address، انا ما بغيتش نعطيه email address، غادي ندير enter. ال hostname شنو بغيتي تسمي هاد ال système تاعك دابا، مثلا انا غنسميه Linux بحال هكا ونزيدو NAS. اذا درنا enter. time zone هي هنا في كازابلانكا. واش هادشي تيبان لك هو هذاك؟ السمية الكنية اللعيبات هما هادوك. install. هنايا فاش من disque dur بغيتي تانستاليه، واختار مزيان ال disque dur تاعك راه تصدق مفورماتي ال drive تاعك. اذا هذا تاع 200 جيجا، full disk install، yes et voilà ها هو بدا كيتانستالا. اذا نخليوه انه يتانستالا. اذا ما تنحبش اننا نقطع، ولكن في هذه الحالة راه ما كاين ما نقطع، راه هو سميتو ال barre ملي غادي يعمر ديك الساعات غادي ندوزو باش اننا نديرو ولا نتيستيو. اذا بالنسبة لهاد اللي كتسمعوا راه الصوت ديال ال serveur تاعنا اللي كاين هنايا حدا كما كتشوفوا حدا ال PC. اذا ندخلوا غير الانستغرام ولا الريلزات هنايا غتشوفوا شنو فيه، شنو انستالينا فيه الى اخره. ودابا نتسناو Omarchy ديالنا يتانستالا. اذا حنا كملنا l'installation، اذا 3 دقائق و 30 ثانية باش انه يكمل l'installation. او من هذا المنبر تنوجه تحية لجميع الامهات والنساء والعيالات، الله يكثر خيرهم فهمتيني. اليوم كاين تخمال من 8 تاع الصباح لحد الساعة مازال ما كملوا، يعني الا سمعتوا شي حاجة راه فهمتيني، الله يسمح لنا منهم وصافي. اذا ها هو بيبوتي. اذا انايا هنايا خصني ندخل لل système ديالي. نبقى نوريك على F9 حيت انا عندي dual boot ولا جوج disques durs. فهنايا غادي نجي كما كتشوف، غادي نختار ال disque dur تاعي اللي هو ولا ال GRUB تاعي اللي هو اليمين لايمين. المهم هو هذاك Omarchy، enter باش انا ندخلوا ل Omarchy. وهنايا غادي نعطيكم ال expérience الاولانية تاعي، هي ماشي نيت الاولانية لانه فايت خدمت به، ولكن حكمت عليه دغيا. واليوم غنعطيوه فرصة عاديه. انا غندخلوا ال mot de passe اللي قدينا قبيلة وغادي نديرو enter بحال هكا. تسنى واحد شويه، عدنا. اذا مشيت عاونتهم ورجعت. اذا هذا هو ال système ديالنا ديال Omarchy. فيه صراحة الله شي لعيبات اللي هما مزيانين. اول حاجة هنا عندك جوج ديال notifications. عندك notification الاولاني كتكليكي عليه كتعلم ال key bindings. ال key binding هما الاختصارات ديال ال clavier اللي كدير باش دير شي حويجات. مثلا الا بغيت نحل مثلا ال terminal كندير Windows مع entrée ولا Windows مع enter كيطلع ليا ال terminal. نعاود نديرها. علاش ما كيطلعش ال terminal؟ حيتاش كلشي تيدوز في الشاشة الاخرى. اذا كاينه واحد الشاشة هنا، كاينه الشاشة الاخرى كما كتشوف، كاين جوج ديال الشاشات. شوفوا دابا OK focus كاين في هادي ياك. هنايا جوج الشاشات. تنزومي لكم هادشي مزيان باش يبان لكم مزيان، كنظن هكا كيبان احسن. اذا قلنا هما الاختصارات اللي كدير هنايا باش انه تبدل الخلفية ولا دير بزاف تاع الحويجات مزيان. اذا هنايا كيكون عندك معلومات. اذا هنايا البلوتوث اللي بغيتي تشعلو ولا بغيتي تطفيه، هنايا ال connexion تاعك، ال wifi، ال ping الى اخره، تقدر انك تبارطاجيه. هنايا الصوت، ال volume، ال output الى اخره، هنايا ممكن تحكم به. وهنايا ال monitors ديالك ممكن انك تحكم فيهم، سواء بال texte، سواء هكا بالاضاءة، سواء هنايا تختار ال moniteur اللي بغيتي يكون فيها ال focus، ولا ال moniteur اللي شنو هو المصطلح اللي تنقلب عليه، ال moniteur اللي بغيتي تكون ال main monitor تاعك. هنا كاين عندك الطقس، وهنا كاين عندك شي اختصارات. مثلا هنا stay awake انه يبقى الشاشة ما تطفاش مزيان، تحيد notification، night light الا كنتي خدام مثلا بالليل كيردو بحال هكا باش ما يضروكش عينيك وانت خدام. وهنايا system update الا بغيتي دير شي mise à jour. انا ما غاديش ندير update دابا حيت الا درت update غتقطع ال connexion، الا تقطعت ال connexion غادي تريو عليا من الدار مزيان. اذا هنايا كما كتشوف كاين بزاف تاع الاختصارات. مثلا هنايا الا جيتي لل style وجيتي الثيم، هنايا ممكن انه تبدل الثيم ديال ال PC ديالك كما كتشوف بحال هكا، مثلا بيض كحال ولا هاد الابيض ولا هاد الالوان ولا هاد ال couleur. مثلا غنبدلوه لل night mode عفوا بحال هكا rose pine. كما كتشوف كلشي غادي يتبدل كما كتشوف. غادي نحل مثلا terminal بحال هكا. لحد الساعة ما عرفت علاش ال terminal ما بغاش انه يتلونسا. يا انا وقيلا انا مازال ما درتش update، ما علينا، مازال ما درنا لا update لا والو، ف هاد الجليتشات نسمحوا بهم. اذا قلنا ال terminal بحال هكا، ال terminal Alacritty مثلا. OK حنا مثلا حلينا Alacritty، ندخلو mot de passe تاعنا ونديرو enter. هنايا باش نانستالي Alacritty، ماشي كاين عندي Alacritty. OK شنو هو ال terminal اللي عندنا؟ OK كاين عندنا ال terminal تاع فوت مزيان، نديرو fastfetch. OK مزيان. اذا هنا كيعطينا système اولا معلومات على ال système تاعنا، ال RAM، CPU الى اخره. ال Omarchy عندنا ال version الرابعة جديدة، عندنا Hyprland هنا باش خدامين، ال terminal تاع فوت، شحال من pacman عندنا الى اخره. ولا رجعنا عاوتاني هنايا بهاد القائمة كنديرو Windows مع espace. هنايا ممكن انه نخدمو ال setup، ال key bindings، network، ال plugins، security، ال config، بزاف تاع الحويجات. وهنايا كاين ال monitors، ممكن تكون في غير ال monitor ديالك من هنايا. وان شاء الله غادي نوريكم طريقه اخرى الا كملنا في هاد Omarchy اللي ممكن انه نديرو فيها واحد ال configuration احسن من هكا كاع. كاين واحد الطريقة انه نكونفيغيروه احسن من هكا. يا لحد الساعة ما عرفت علاش سميتو ما بغاتش تخدم. هاد الساعة ما عرفت علاش ما بغاش يطلع، ولكن ماشي مشكل. نشوفو كاع شنو هما كاع les applications اللي مانستالين هنايا. نديرو apps، كاين عندنا ايثر، كاين عندنا هذا ديال انه تقد به تصاور ولا تاخذ به سكرينشوتات، Discord، Disqus، كاين عندنا Docker، كاين عندنا document viewer، files، كاين عندنا فوت، Google Contacts، Google Maps، Google Photos. المهم اي حاجة في هادشي اللي ما بغيتيهاش راه ممكن انه تمسحها. عندنا LibreOffice البديل ديال Microsoft Office، عندنا ال media player، عندنا Neovim، OBS Studio، Obsidian،. عندنا هادو اللي قدهم اومارتشي براسو. عندنا مثلا يوتيوب بحال هكا. عندنا نيت واحد ال window ولا واحد سميتو كاع واحد ال browser، ولكن لحد الساعة ال browser ما بغاش يطلع. المهم ال système خاصنا تنديرو ليه mise à jour عاد نخدمو به مزيان. المهم هاد ال système هذا هو ال système اللي غنولي نخدم به مزيان. الا خدم ليا مزيان هو هذاك، اما الا وقعوا ليا فيه شي مشاكل فراه ما غاديش نكمل به الخدمه. هذه هي الحاجة الاولى. الحاجة الثانية هو انه الطريقة باش كنانستاليو هي نفس الطريقة باش كنانستاليو اي système كما شفتوا. وما عرفت علاش دابا باقي عاوتاني هاد الجليتشات هكا. المهم فاش غنقادو مزيان غادي نرجع لكم ديك الساعة الفيديو، لانه خاصني نيت connexion تكون مقاده. فهاد الفيديو هذا غير كيفاش نستاليو اومارشي ونهضر على اومارشي. وكما قلنا اومارشي هكا tiling window manager. خاصني حتى نكونفيغير الاختصارات باش نوريكم الاختصارات هما خدامين live، لانه دابا حتى اختصار ما خدامش في clavier من غير هذا تاع ال edit ايثر او ديال بحال هكا ديال style. راه نحلو مثلا شي application اخرى، مثلا هذا نديرو لهذا هكا. ايوا style الخوادري. بالاشكال هو فاش كندير فيديوهات ها بعض المشاكل اللي كيطراو علاش الفيديوهات ما تنكملهمش. هو فاش تتقد شي حاجة بحال هكا كتبدا تحماق. المهم هذا تيحماق بحال هكا. اذا حنايا انستالينا جوج تطبيقات هكا اللي نقدر انني نتلعب بهم كما بيت. راه نزيدو شي application اخرى واخا كاع ما تكون خدامه بحال هكا. اذا هذا هو ال tiling manager اللي انا كندوي عليه مزيان. غادي نبدلو الثيم ديالنا بحال هكا. غنختارو مثلا نختارو هذا ال wallpaper وغادي نبدلو الثيم. غادي نجيو هنا style theme، غادي نديرو شي ثيم اخر وغنوريكم انه une fois غادي نبدلو الثيم كاع التطبيقات غادي يتبدلوا باستثناء يوتيوب بطبيعة الحال، حيت ديما يوتيوب مسخوط الوالدين. ولكن كما شفتي هنايا بدلنا التطبيقات. هاد كلي امب هنايا كيخليني انه نطلق الموسيقى من عند لافاي ستريم ولا هادو تيكونوا بلا copyright ونقدر نخدمهم. اذا كما كتشوف connexion منكوحه فين ما مشيت، داكشي علاش كيكون هذا الاشكال هذا. ولكن نتمنى انه هذا الفيديو يعجبكم، وهذا الفيديو غير كتجربة اوليه. اذا اخيرا خدمات. اذا هذا الفيديو غير كتجربة اوليه، وان شاء الله فاش غادي يكون مقاد غادي نرجعوا وغادي نوريكم كاع الحويجات الجداد اللي تزادوا فيه. Peace.